الصراحة يا أستاذ محمد ما جبتنا في زيارتك هذه. لو أدري كنت حضرت أموري ووطيت لك زيارة. أنا نباش كم لي ما أزورك، تمام؟ بسبب انشغالي وكذا. لما اليوم زرناك للمؤسسة معي لك شوية إرشادات للصيادين. بالنسبة للإرشادات يا أستاذ محمد، إيش تعرف الإرشادات هذه معي؟ أيوة يا نباش، صفتك أنت شيخ الصيادين، وحبينا نجيب لك إرشادات عشان توعي بها أخواننا الصيادين. تمام يا مسؤول محمد. أولاً أي نافورة وأي صياد عنده مشكلة يجب أن تحل له وتقف بجانبه. أدري يرجى تنبيه للصيادين بعدم الاصطياد الأماكن الغير مسموحة لهم. اللي تعمرون بهالتون أنا مستعدين ننفذ. طيب احنا ما نشتي منك يا شيخ نباش الا غير انك تشتغل بما يرضي الله وتكون نصرة للمستضعفين الصيادين. تمام. و يعني تنفذ كل ما يوجه. بالنسبة للصيادين، الصيادين بنديهم التعليمات، وانت عارف انهم مساكين يا رحمة الله. الصياد يخرج من بيته مش عارف فين يروح، يتحمل جزيزة ويتحمل ويروح على باب الله. يجي في السود هؤلاء طبقوا شلوا عليها المركب وحبسوه يعني احنا ما نشتيش تعليمات للصيادين، احنا نشتي تعليمات للسود للدلات الاولاد. انت يا استاذ محمد ما انت تعرف الحديدة ايش يوقع، عدت اسر مطروحين وابائهم واخوانهم في ارتيريا محبسين. يعني يرجع من الارتيريا ربي كما خلقتني، ما البدل اللي فوقه. احنا نشتي حل مسؤولين يتوجهوا الى يعني يسدوا المسؤولين مع المسؤولين ويقولوا لنا حل لهذا الموضوع.
اما الصيادين عندنا كملوا كلهم في ارتيريا حبسين وهنا وجلبون. الواحد مع جلبه 6 ب7 مليون ومكتين عليها ب3 ب4 مليون، يعني ب6 حبه سمك تروح المال ده كله. وين العدل وين الانصاف يا استاذ محمد؟ مشكلة الصيادين المحتجزين، الصيادين اليمنيين المحتجزين من قبل الحكومة الارترية، ان شاء الله باذن الله سيتم التواصل يعني بفضل من الله عز وجل وتعلم الهدى وقيادة حكيمة معنا هنا، وباذن الله ان يعمل المستحيل بنصرة المستضعفين الصيادين وما يحصل الا كل خير باذن الله. اهم شيء يا استاذ محمد المعلومة اللي حبيت لك انا وصلا وصلت ان شاء الله. ايوه لان المحتجزين كثير. انا صرت امشي المؤسسه ما حسيت انا ناس يسلمون عليك على كاشف نفس كثر احيانا بقول لي كثير مع بيسو يعني بيعملوا المستحيل عشان اخوان الصيادين هم ابناء يمنيين من ابناء جلدتنا، يعني لا يمكن الاستغناء عنهم. بالنسبه للاوامر ننفذها ان شاء الله واحنا تحت امركم. بس دحين تفضل بايام مبرز تشرب لك قلص وشاي، تشرب لك قلص وقهوه. تسلم يا شيخ نباش، انا الان مشغول مع امل. تمام، انا الان مشغول مع امل، لكن ان شاء الله في وقت لاحق بنجلس معاه. تمام يا استاذ محمد ان شاء الله يكون خير. الله خاطرك انا بمشي استاذن يا شيخ نباش. بالنسبه للاستاذ محمد بدري بنشر علي داير من يلي ضحى ميت صلاه خلي الميت ابشر. والله ابوك صيح على علي وبزاه بكره معلم بايده هذا رانا خلي الميت ايش اساله. بابا يمك بالي وديتها عند عمر الحواك عشان يشتغل يتوتر عليه. مشى يبقى لي شوي. طبعا تبي ولا هذا لك قالوا مجاني تشتغل مع واد. انت صغير يا سلطان، خليه يطلب الله يتوتر راجل. وشغلتها انا عند واحد فاهم في اصول البحر هو ابوه. سمعت انا؟ خلاص انصح ابوه لما انصحه هو ابنه يستبدل خلاص. يا شيخ هذا والده بقية الأولاد صيادة يعني؟ تابعيك من كلام هذه. يلا تمام يلا استاذ محمد الله خاطرك الله معك. احنا متواصلين. تعرف حاجة؟ تعرف حاجة معنا بتعرف حبلة يا ابن حل. ايوه خلنا تعرف سيارة انت شو معك قصة؟ لا علي يا ابا عمر اجي من عمر قال لي ودي عند الشيخ شوف لا عملوا معانا يا شيخ. تمام على ده ما نفتحلك وهم شغل ما هم ما يهمهم. حاضر يا شيخ. يا شيخ سمعت الناس يجي قلبها حكام شاحن بيراقو ملانة مليان. روح عندها كلها الآن جيب الشيخ نباش. شير يا شيخ الآن مسلم علي والله ما عشان نوديه مبرز ما بعدين تلاف كلمه من كلام اللي بيتك عليه. اهلا وسهلا. خير، من انت؟ انا نجيب ترى الدجاج. انت ايش به؟ ايوه انا يا اخي. ما انا بحارة اساميهم شقدبه
الأول اسمه رجب شعبان رمضان، والثاني عايش غريب، والثالث اسمه درويش كبير. خير يا نجيب، فيما تفكر ما معك؟ ولا حاجة. أمسك تسلم فاتورة ضروري. واه يا عالم كهرباء، ما هو 6000 ريال؟ احنا مش تجار، كل اسبوع معنا ورقة جديدة نابطلنا الناس هات لين نجي لكم بمبير. لين نجي كل اسبوع واتي حرام عليكم ارحمنا. بس ده هو شغلكم يا مواطنين، دائما تحطوا لنا اللومة لحنا وتقولوا انتو سرق. الواحد يستهلك كهرباء وبعد الأخير انتو سرق. ده هو مسجله في الدادة، ده قراءة، ده اللي ما استهلكته سجلناه في الفاتورة. احنا ما سجلت حاجة من رسحنا، ده ما استهلكته في الدادة، احنا سجلناه في الفاتورة. سدد الفاتورة اللي عليك. كل مقداد انا معي 200 وكهرباء ومروحة. سدد انا مش مسدد، هجيب واير حق قفله، الله معي ومعاكم. وتورط كون حاجة الله معي ومعاكم، ولا تسددوا ولا هذه حاجة ما درى. الله معك. براحتك يا درويش، ده انا بستلك فاتورة حقك على بابك، ولو فصلوا عليك مداد لا تقولش ان احنا السبب. ايام خاطرك بدل لا تتصل بيش. يا بس شيخ دحين واه ترى تابه ذا الحوت يا ودي راك احمد ما عدش نقلبك كيف راسخه. احنا لنا ليلة نسرين بعض الرواجة لا ما نجيبش حتى عبابها شلنا احنا بينا انا ما قلت لهم ولا حاجه، معلمونك شتين طريقه محوت ده خالص. حتى انا سايس هذا قطبوه كذا وكذا كبتون ندير تسجيله السجله بما قلنا وننشر بعد الحوت احنا كبره وشكور انا هذه الولاده عرضت عليهم من 200,000 هذه مالي ما هو مصعب، نروح نبيم شيخ. مش احنا نروح مقول بها انت بشيخ يا اخي مش انك مقول به يا اخي نبوك النبي الناس يدروا واحد بجلبه ما انا دراكو. انا حج اما قلت بشيخ انت نقلبه لحينك يتوصل للشيخ خبره قبل ما نجي احنا. يا اخي الشيخ شريف يسحب عدو من اولاده، شريف يزرها يعرف ما هي بايتك من الشيخ يا اخي واصل ياكل احنا نستحلته ياكل احنا له مره واحده نعلم في هذا الطريق اولاده عاد احنا لنا. اقول لك حاجه نقلبه سيد مرزوق عشان بكلم ليله ليلتين تقلب. صراحة أنا مكيفه بالناس. يا الله يا شيخ. السلام عليكم يا شيخ. سلام جيت لك بسيد. يا شيخ أهلا وسهلا. أهلا ومرحبا. كيف حالك يا سيد؟ الحمد لله تمام. مبسوط مرتاح؟ الحمد لله اللهم لك الحمد. لأنك يا سيد أتلتيتي ولا تلجح ولا نحيدك ولا لا أحد ياك مؤسسة ولا اللي بشاغله. الحمد لله يا شيخ في شغل ودي الايام ربك فتح لحنا ما نتواجد الا قليل يا شيخ. حمام شيخ قوم بلطف شاي. حاضر. الله يفتح عليك يا سيد، الله يفتح عليك. بس الموضوع اللي بيتك عليه فكرت بينه ولا عادك؟ يا موضوع يا شيخ. واه يا سيد شكلك نسيت الموضوع اللي بيننا. والله يا شيخ انا ناسي. انت دارنا ذي الايام بحر ريحه وزيبه وذي الايام مزيب ينسيك لبنمه. الموضوع بيقام جلبه يا سيد. عفوا يا شيخ وانا 100 مرة اقول لك انا مش بقى نقلبه وانت مصمم تشتري مني. القلبه ده عايشين مني اسرتين وهي الوحيدة اللي ورثتها من ابي وجدي. مين قال لك ناشي بيها؟ ده سيد انا ما بيقولك 20 مليون، معلش ما بيقولك يعني خصتك في الجلبه ولا حاجه، حقك تسوى على 15.
أنا زيدتك لأجل حالك. اسمع يا شيخ، موضوع قلبه دي خرجه من راسك نهائيا. خاطرك باقي سيد شايب. خلي مشاهد شيخك. ما لا يا شيخ. أنا لا حالة زعلوا عنه. الله يزعل يا شيخ. اشرب اشرب. شكرا. شيخ من يكون اسيد ده لما يرفع صوته عليك ضروري انك تربيه عشان يعترف اللي يحترم اللي اكبر منها يا شيخ. هو بينه وبينك هو مليح انها أتى وانت موجود علشان تعرفها وتريدها. خلاص واصل. انا دحين بيعنا ما هو اللي نوطيه معه وعمر ما فيش غيرها مجلبة. يا شيخ. جلبة. جلبة ما ابو ما يبقي لي اياها وانا شحرمها اياها. يا شيخ موضوعه عند همام ولا تتصرف. لما الشيخ يصمموا اننا بإلى قلبه حقي، وبالذات انا من النواقض كلها. يا خوفكم دبروا لي مكيده بس. انا لازم اكون متيقظ والوضع ما يطمنش. لازم ابوك الحسن واذكر عليه انه ينتبه لقلبه. بينه وبينك غريمة جلب بتاعته شاحنة ديراته. شباب شاي مخمخ. ما تقدر الدار وصير مخصوص. والله نسجلها في الصندوق. تقدر صندوق اي صندوق؟ صندوق يعني يوم ما تسجل، يوم ما تشوف كهرباء قلنا يعني تسدد، بدل ما تسدد 10,000 تسدد 5,000، يعني صندوق خصم. خلاص انا سددت حتى 1000 ريال لما 5,000 يوم ما تشبك وانت تدري بالخبر ده. لما اشوف لما ابغى اقرا. نفسي أعرف يا سامي من فين لك تنبيس كلها اللي اشتريتها بإمارته وانت جاي معكش ريال. نفسي بإمارته لكان الحق حرام ما أدخل واحد من حارتي. أموت وأعرف بس بكم اشترى هذا. أنا سمعت دلال يقول قيمة إمارة 18 مليون. معقول يا سامي اشتريت إمارة 18 مليون؟ بابا لو كنت معي قيمة إمارته كنت شيل لي 5 بيوت في أجرة أحسن ما شيل إمارته. أوه سامي ما تشوف إمارة كلها دي. سامي اللي كان ما فيش معك كيس شمع والآن مع إمارة يلهم بيزدي كلها والدنيا حرب. يا حبيبي الحرب ده عيشت ناس جوات ناس وأكل ناس استفادوا منه. إيه لحال أنا سمعت إنه اشترى إمارة 18 مليون. معقول إنه ورثة ولا سرقة؟ كيف يكون فريزة؟ مالك يا أبو وريثة؟ مرجال طلع سرق سرقة كبيرة. مرجال جاي ولا مع أي حاجة. ممكن ربك حول له ذيك الليل. سبحان الله ربك يرزق من يشاء غير حساب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياكم الله يا أهل حارة المحترمين في بيت المتواضع. البيت بيتكم وأي شيء تطلبوه مني أنا في خدمتكم. بعتذر منكم لو قصرت عنكم في شيء. لا يا أخي سامي الله المستعان، كفاية إنك استقبلت عن بيتك المتواضع. الله يديك خيره ويكفيك شره. ألف مبروك يا سامي على الإمارة الجديدة. سلام يا أخي الله يبارك فيك. أنت من قد يا سامي أنت شلت العمارة ب 18 مليون؟ أيوة شريته 18 مليون وأنت ما درى. مقوال كثير يا أخي سامي. هيا خاطرك نستعدد هيا أملوا. الله معك يا أخي يا أكرم. استودعك الله.